السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال لي بولينوم على موقع www.xomaroc.com. اليوم دخلنا في شابيتر جديدة سميتها فراكسيون راسيونيل. الوغ هاد فراكسيون راسيونيل نشوفوا الديفينيسيون ديالها. الوغ اش كيقولنا الديفينيسيون ديالها؟ سوا اف اون فراكسيون راسيونيل الا كانت كتكتب على هاد لا فورم هادي، يعني كتكتب على شكل ا على بي، حيث ا اي اون بولينوم اي بي اي اون بولينوم كي كنشوفوا كايطوال، يعني انها لا تنعدم، من تحت ما كينعدمش لان واحد على زيرو ما عندناش في الماط. ديما كنقولها مثلا هذه كما كنشوف ا اي بي سون دو بولينوم. الوغ نشوفوا شي اكزومبل باش اننا نفهموا شكون هي واحد فراكسيون راسيونيل. الوغ عندنا 5 اكس اكزومبل، نديروها كاكزومبل. نديرو 5 اكس اكزومبل، 5 اكس زائد 1 على اكس او كاري زائد 1. كما كنشوفوا ان هذا الشرط الاول ان خاصو يكون الفوق بولينوم والتحت بولينوم، سي تري بيان، تطبق لنا الشرط الاول. الشرط الثاني ما خاصوش لتحت ينعدم، يعني ان الا شفنا ان هذه انها ما كتنعدمش واحد ار، يعني واحد نومبر ار الا عوضت اكس بواحد نومبر ار، يعني من واحد جوج ناقص واحد 6 7، ما غاديش يساوي لنا زيرو. ولكن الا عوضتيه بواحد نومبر كومبلكس يعني كينتمي للسي يقدر يساوي لنا زيرو. علاش؟ لان عندنا اي او كاري، اي او كاري شحال كتساوي لنا ناقص واحد، موان اي او كاري، كل او كاري كيساوي لنا ناقص واحد. يعني الا عوضنا هنا باي ولا ناقص واحد، يعني انها ماشي واحد فراكسيون راسيونيل بالنسبه للسي. اما بالنسبه لار فانها فراكسيون راسيونيل، يعني بالنسبه لار اي اون فراكسيون راسيونيل. نكتبوها هنايا باش تفهموا مزيان. اي كتبوها اي اون fraction rationnelle sur H, sur C ou sur R. Ça fait ماشي sur C, صافي. alors هذه fraction rationnelle sur R، صافي. غنشوفوا دابا شي اكزومبل اخر ونشوفوا اكزومبل اخر بالنسبه ل x ناقص واحد. عامل عندنا البولينوم من تحت على x او كاري زائد اي اكس بحال هكا اي اكس زائد جي. هذه سي اون فراكسيون راسيونيل سور سي، صافي. اكس فوالا اي اون فراكسيون راسيونيل sur H, sur C, c'est très bien. Alors حنا درنا واحد دو اكزومبل باش اننا نفهموا لا ديفينيسيون ديال واحد فراكسيون راسيونيل. الوغ دابا نشوفوا واحد ديفينيسيون اخرى وهي لو راسين اي لي بول. الوغ بالنسبه نشوفوا الديفينيسيون ديالهم. سوا ار وهي واحد فراكسيون راسيونيل كما كنشوفوا كتكتب على شكل ا على بي، ايريديكتيبل. سي كوا سا ايريديكتيبل؟ نوقفوا في هاد البلاصه، هاد البارتي هادي فوقاش كتكون فراكسيون راسيونيل ايريديكتيبل. الا ما كانش لا ديفيزور بيناتهم، يعني انا ما يمكنش انك نقسموا بين ا ولا بي ولا بي على ا، امبوسيبل انه يتقسم، كنقولوا انها ايريديكتيبل. كما كنشوفوا غندير واحد اكزومبل باش تفهموا شكون هي ايريديكتيبل مزيان. عاد نشوفوا شكون اكزومبل لو راسين اي لي بول بالنسبه ل غنشوفوا لو راسين دو ار. شكون هو لو راسين؟ فوقاش كنقولوا راسين؟ فوقاش كنقولوا ان لو راسين دو ار فوقاش كنقولوها سون لو راسين دو ا. يعني الا قالك جبد لي لو راسين دو ار كتقول له سون لو راسين ديال الفوق ديال ا، كتحسب له الراسين ا. شكون هو راسين ا؟ كتشوف فين كتنعدم ا، صافي. هذاك هو لو راسين. الا كتنعدم في واحد كتقول له واحد اي اون راسين دو ار كامل في ا. اما الا قالك لي بول، يعني انا نجبدو لي بول دو ار، كتقول له انت فين كينعدم بي، سي لو راسين دو بي، يعني فين كينعدم بي كتقول له انه لو راسين دو بي وكتحط له لو كونديسيون ديالك. نديرو واحد بيتيت اكزومبل باش اننا نفهموا شكون هو لو راسين لي بول بالنسبه لهذا الاكزومبل هذا. اكزومبل عندنا جوج بلس اكس اكزومبل عامل على اكس موان 1، سا سي بيان اكس موان 1 على اكس او كاري ناقص واحد. اشنو كنشوفوا هذا انه نو با ايريديكتيبل. سي علاش نو با ايريديكتيبل؟ لانه كما كنشوفوا ان قلنا ايريديكتيبل هو اللي ها هي il ne existe با دو ديفيزور، يعني انه ما يتقسمش. الا جينا لهنا درنا متطابقه هامه،
عندك واحد او كاري، يعني غتعطينا لو كونديسيون بحال الكتابه جوج بلس اكس عامل على اكس ناقص واحد على اكس ناقص واحد على اكس زائد واحد، يعني ان كاين قاسم مشترك بيناتهم، يعني اكس موان زان امبوسيبل، يعني هذا نو با irréductible صافي. الون نكتبوها له هنايا، نكتبوا له ان هذا نو با irréductible irréductible صافي. الوغ نو با irréductible. شوفوا شي اكزومبل اخر، لان هذا نو با irréductible، وعندنا الشرط بالنسبه للديفينيسيون ديال هادو انه خاصو يكون irréductible، واحد فراكسيون راسيونيل irréductible صافي. الوغ نشوفوا واحد اكزومبل اخر، اكزومبل اخر مثل اكس ناقص واحد لكل او كاري عامل على اكس او كاري زائد واحد صافي. الوغ نديرو هنايا اس 3 صافي، اس 3 ولا اس او كاري بحال بحال صافي. غنشوفوا دابا كيفاش اننا واش هذا راسيونيل ولا لا. ايريديكتيبل عاد نشوفوا كيما كنشوفوا ان هذا ايريديكتيبل لان ما كاينش لا ديفيزيون لا والو. الوغ نشوفوا دابا لو راسين ديال ال. اول حاجه كنشوفوا ان الا عوضنا اكس بواحد هنا تعطينا واحد ناقص واحد ايكال زيرو، يعني انه لو راسين دو ال. الوغ نكتبوها هنا واحد اي لو راسين لو اي اون، نكتبوا اي اون et une racine de R. De R, هذا نسميو R. De R, صافي. ديال هاد فراكسيون راسيونيل صافي. الوغ نشوفوا لي بول ديالنا، لي بول دو ار، الا جبدنا لي بول دو ار ديال هذا كنشوفوا فين كينعادم هذا التحتاني هذا، كما كنشوفوا هنا الا دون ار ما كينعادمش، دون ار الا عوضنا واحد بزيرو واحد خمسة، ولكن ركز معايا كينعادم في هذاك دون سي كومبلكس. الا عوضنا اي بناقص واحد، لان عندنا ناقص اي او كاري قلنا انها كتساوي لنا ناقص واحد، و اي او كاري كتساوي لنا ناقص واحد سي بيان. الوغ يعني ان هذا الى عوضنا هنايا تعطينا تحت صفر، يعني ان ناقص واحد اي ناقص اي اون لي بول ديال هادو صافي. الوغ نكتبوها هنايا اي ناقص اي 100 دو بول كابول دو ار اللي عندنا اللي سمينا هاد فراكسيون راسيونيل. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي سي تري بيان بالنسبه لا ديفينيسيون ديال هاد الفونكسيون راسيونيل و فراكسيون راسيونيل، عفوا فراكسيون راسيونيل و لي بول و لو راسين والمسائل. الو نشوفوا البارتي الاخرى اشنو كتقول لنا. بالنسبه لهاد البارتي هادي غنشوفوا لا ديفينيسيون. هاد الديفينيسيون غنشوفوا الديفينيسيون ديال دوغري دو ان فراكسيون صافي. دوغري دو ان فراكسيون، شوفوا التعريف ديال دوغري دو ان فراكسيون. سوا عندنا واحد فراكسيون ار ايكال ا على بي كما هذا، ونابوز اما كنرمزوا له لا دوغري كنرمزوا له اما بهذا السيمبول هذا دوغري ديال ار، ولا دي دوغري بحال هكا ديال ار سي. هادشي راه قرينا دابا في البارتي الاولى ديال البولينوم سي تري بيان. يعني لا دوغري دو ال اش كيساوي؟ كيساوي الدوغري ديال ا ناقص الدوغري ديال بي، الدوغري ديال ا ناقص الدوغري ديال بي ابارتونون انصومبل زد انيون موان لانفيني صافي. يعني ان لا دوغري اما كيتكتب هذا السيمبول ولا هذا السيمبول، وكيساوي الدوغري ديال ا ناقص الدوغري ديال بي سي تري بيان بالنسبه لواحد فراكسيون degré de une fraction. Ça va. Alors, je vous d'abord une proposition, c'est soit R et S appartenant à K, et la degré de R et S égale la degré de R plus degré de S. Ça va. وعندنا أن la degré de R plus S est inférieur ou égal à la maximum de degré de R et degré de S. الشيء راه درناه في البارتي الأولى ديال البولينوم كرا في هاد البارتي ديال فراكسيون راسيونيل صافي. الوغ نشوفوا بروبوزيسيون ضروريه هادي خاصكم تعرفوها. توت فراكسيون ار كيتكتب الشكل عرفناه سي اكري، يعني انه يقدر يتكتب سي اكري دون لا فاسون اونيك يعني واحده سور لا فورم على هذا الشكل هذا كيتكتب على شكل هذا ار هذا كيتكتب على شكل او بلس اس صافي. يعني A على B كيتكتب على شكل E plus S avec E polynôme et S fraction de degré strictement négatif صافي. سي تري بيان. ندير واحد بليس اكزومبل باش تفهموا هاد البارتي هادي. الوغ نشوفوا واحد فراكسيون اكزومبل بحال هكا R كيتكتب على شكل
بولينوم تحت البولينوم فراكسيون بولينوم ا على بي، يعني ا هو x أس 3 بلس x au carré بلس x بلس 1 على بي هنايا على بي باش تسمى واحد فراكسيون صافي x موان 2 سي تري بيان. الوغ دابا قلنا ان هذا اشنو كيقولك ان توت لو فراكسيون اللي مكتوبين على هذا الشكل هذا غادي تكتبوا على شكل او بلس اس صافي، حيث او بولينوم و اش غنديرو اوكليديان ديفيزي اوكليديان صافي. نشتقوا اوكليديان نشوفوا كيفاش تولي هذه. الا درنا اوكليديان اش تولي لنا هنايا؟ عطاتنا اكس او كاري اكس اس 3 عفوا بلس اكس او كاري زائد اكس. دابا نبقى نمشيو بشويه شويه باش تفهموا اكزاكتومون هاد الكور هذا صافي. اول حاجه كنديروا قسمه الاوكليديان صافي. الوغ بغينا حنا اش بغينا هنا؟ اكس او كاري، اكس او كاري عطاتنا اكس اس 3 هنايا ناقص عندك اكس اس 3 تعطينا ناقص جوج اكس او كاري، هادي ناقص هادي تعطيك صفر، هادي ناقص هادي تعطيك 3 اكس او كاري. نهبطو هادي زائد اكس زائد الوغ اش بغينا هنايا؟ زائد 3 اكس صافي. 3 اكس في هادي 3 اكس او كاري، هادي في هادي ناقص 3 في جوج هي 6 اكس. يعني الا درنا ناقص صفر الا درنا هنايا تولي ناقص مع ناقص يولي 7 اكس زائد 1. الوغ حنا اش بغينا هنايا؟ بغينا 7 اكس زائد 7 صافي. 7 في هذا يعني 7 اكس، 7 في هذا هي ناقص 14. الوغ شحال هذا عطينا في التالي؟ غتعطينا 15. الوغ يعني ان هذه الكتابه هذه كتولي شحال كتساوي لنا؟ قلنا ان هذا اكس، عندنا ان اكس اس 3 اش كتكون ناقص مع الاخرى ديال اكس اس 3 بلس اكس او كاري بلس اكس بلس 1 ايكال هاد لو كونديسيون اكس ناقص جوج فوا هاد لو كونديسيون اللي عندنا اكس او كاري زائد 3 اكس زائد 7 زائد 15 صافي زائد الباقي 15. يعني هاد الكونديسيون نعوضوها معايا، يعني تولي لنا اكس ناقص جوج على اكس او كاري زائد 3 اكس زائد 7 زائد 15 مقسوم كلشي على اكس ناقص جوج. سي تري بيان. نشوفو دابا واش كتكتب على شكل هاد الكتابه هادي كما كنشوفو على شكل هاد الكتابه. نشوفو اش غتعطينا هنايا، يعني ان شوفو ستيلو نديرو سطر هنايا. يعني هاد الكتابه هادي شحال تولي لنا ار شحال كتساوي؟ هنا كما كنشوفو غنختزلو هنايا، نختزلو بهادي هنا عندنا الزائد، يعني غتكون عندنا الا فرقناها بحال هكا يعني غتولي اكس ناقص جوج صافي، حيت عندنا زائد يعني غتولي الكتابه اكس او كاري زائد 3 اكس زائد 7 زائد 15. ما درنا والو غير قسمنا على اكس ناقص جوج صافي. يعني الكتابه كما كنشوفوا هذه كما كنشوفوا عندها بولينوم، وهذه هي اللي كنقولوا لها او في هذا المثال. يعني كتكتب على شكل او وهذا هو اس صافي. يعني ان او وهذا اس كما كيشوفوا كيقولك اس لا فراكسيون دو دوغري ديالو. نشوفوا الدوغري ديال اس شحال كيساوي؟ الدوغري ديال اس شحال كيساوي؟ كما كنشوفوا الدوغري ديال هاد فراكسيون راسيونيل كتساوي الدوغري ديال ا ناقص الدوغري ديال بي. الدوغري ديال ا فيرون الدوغري ديال ا ناقص الدوغري ديال بي. الدوغري ديال ا شحال كيساوي؟ زيرو لان ما عندناش اكس زيرو ناقص الدوغري ديال بي كيساوي واحد، يعني كيساوي ناقص واحد. سي ستريكتومون نيجاتيف تحققنا لو كونديسيون ديالنا. يعني ان توت لو فراكسيون كيتكتبوا على شكل او بلس اس صافي. فهمتوا القالب؟ يعني او هي واحد البولينوم و اس واحد فراكسيون، فهمتي؟ واحد فراكسيون الدوغري ديالها كيكون ستريكتومون تري بيان. الوغ نتمنىكم حظ موفق، نتمنى انكم فهمتوا هادشي اللي كتبنا هنايا. نتلاقاو في الكور الثاني ان شاء الله باش نكملوا هاد فراكسيون راسيونيل. نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.